بقي القليل على انتهاء تغليف بيتنا اللي عم نبنيه في جبال الريف، ومثل ما شفتوا الأسبوع الماضي العمل على الواجهة الخلفية كان في خطر وتحدي كبير لإلنا، بس أنهينا العمل بسلام وكمال، وهي تعتبر أصعب جزء بعد السقف. وهالأسبوع لازم نكمل بناء هيكل الجدار الأمامي والوسط، ونبني فتحات الشبابيك لنقدر نغلفها ونكون انتهينا من تصفيح الجدران الخارجية بشكل كامل. والله فوق قررت أتركها لأنه عم بستنى جماعة الشبابيك يردوا لي خبر على القياسات، والفكرة إنهم لسه ليداموا بداية السنة،
أول السنة ليقدروا يردوا لي خبر على الأسعار وعلى التفاصيل الفنية. الزاوية تبعت الشباك اللي طلعت على المثلث 53 درجة. إذا بتنقصي 53 من 90 شو بده يصفي؟ 40 وإشي. بس درجة القص 16. الديزاينر ما اعطانا يعني المصمم هذا أصلا كله مش موجود بالديزاين. انو ديزاين هو احنا الديزاين ما كان شكل البيت هيك على حسب الديزاين كله تغير. شو هي الطريقة البدائية؟ يعني عندنا كانت الطريقة البدائية مسكت خشبة حطيتها مستقيمة بالمكان اللي بدي اركب عليه. اوكي. واخذت علامة من ورا، بعدين على السكوير او المثلث ببين حطيتها ببين معي انه درجة القص 16 وبناء عليها قصيت 100%. هلا رح نستخدم فهلا كل القص هذا على درجة 16 والجهة الثانية نفس اللي بس كيف بدنا نسوي الشباك هلا الفريم تبعه، يعني فريم الشباك المثلث هو اللي بس المفروض نلاقي له طريقة. يلا رجل المهمات الصعبة. هي دائما انا بقول اصعب جزء بالشغل انه الواحد يعرف شو لازم يسوي بعدين تبلش تصير اسهل. احنا لسه مش عارفين شو بدنا نسوي. هلا هذا سهل، اللي فوق هو الصعب. اللي فوق الشباك صعب من ناحية هندسية، مش هندسية، من ناحية أوزان. بدنا نقص مكان، يعني هاي هلا هذا الروف 100% مستند على هاي 100%. فهاي ما بنقدر نلعب فيها، هاي لازم ندعمها من هون. اوكي. بس افك هاي وراح احط تدعيم. تمام. بس الروف اللي فوق ماسك بعضه، بس ممكن يريح شوي اذا قصينا هاي من تحت، وممكن يكون راكز عليها على الخفيف. مجرد ما نشيل هاي يمسك على بعضه يريح. فانا هاي شوي اللي مخليتني مش متأكد، وبدي افصله اتأكد من قياسات الشباك كيف راح تطلع قبل ما اعمل اوكي كونفيرم على اوردر الشبابيك ويفصلوا لي اياه. اوكي. في شيء غلط، القياسات مش عم تطلع مضبوطة تبعت الشباك.
هندسة. ايش؟ هندسة. هندسة. هذا ما زرعنا لسه في شيء صح؟ والله نسيت وين زرعت انا زرعت بصل وزرعت تومه، بس نسيت وين زرعتهم. هاي بصلة. ما بعرف اذا بيطلعوا ولا لا. هاي سبانخ بس شكلهم الدجاجات عم بضلوا ينقبوها. اخر وحده ظلت عايشه.
لا 47 انش بالضبط. شو بدك تسوي فيهم؟ هدول تدعيم ل هاي الرج بيهم. نعم. جاي لك.
وحش. ايوه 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 ايوه. انا مش شايف لانه الضوء جايب وجهي فمش شايف اشي. هابي نيو يير. ايش؟ في شي غلط؟ مركبينه بالشقلوب. لا بالعتمة صعب، ويونان اخذ هذا الهيد لايت تبعه طلع في رحلة وحش. طبعا. لا شكلها سنة حلوة انخلع بسرعة. هي السنة الحلوة القديمة ولا الجديدة؟ الجديدة أو القديمة حلوة طبعا، كله حلو. يعني أنا كنت حابب يكون أكبر شوي، بس القياس اللي كنت حاطه بخيالي هيك طلع. لا عندي.
تحب تشغلي التدفئة مدام؟ هلا والله. اثناش 1:15 13:30. يلا عم برفع. اكفش اللي عندي. تمام. ممتاز. هندسة. اليوم الجو بارد يعني الآن درجة الحرارة -3. كل إشي صبح متجمد، أنابيب المي مجمدة، المضخة مجمدة، ما في تفزير بس تجمد المي ما بتمر فيهم. التانك لساته شغال اللي جوا الار في، بس عشان في شمس أنا بالنسبة لإلي الجو روعة. وجوا بالبيت عشان تسكر كلياته بطلت حلوة القعدة، انه فيش ولا نتفة شمس فايتة عليه.
إلا لنفتح الشبابيك. بس أول إشي بدنا نكمل تسكيره كامل، وبعدين بدي أبلش أقص بالشبابيك وأغلف بتبع الحماية عزل المي. يعني هالأسبوع كان مش بطال. الإشي اللي فيه شغل زي هيك بتكون قياساته هي اللي بتصعب شغله، بس مشيت الأمور ممتازة. اليوم بدي ألاقي طريقة أحل فيها، أخترع طريقة عشان الحيط الداخلي. إن شاء الله أعرف أطلع بإشي كويس. اشرب قهوة ونبدأ العمل. الأيام القادمة راح يكون في عنا موجة برد إشي مرتب. حرارة راح توصل 10 تحت الصفر و12 تحت الصفر. فبدي أحاول أخفف عن هدول تجمد عشان ما يضلها شغالة، ولازم أفصل له بوكس بس لاحقا بدي أعمل بوكس وأعزله وأسكره.
هاي الواجهة أنا غلطت إني ما عملت الشباك من لما بنيت هذا الجدار. ما كنت متأكد كيف بدي أسويه وما كنت متأكد كيف قياساتها بدها تطلع. أنا بنيته عشان يكون جدار أساس للسقف. فهلا صار وقت إني أعمل فيه فتحة شباك. مفروض الشباك اللي فيه يكون مربع، وعندنا هاي الجهة شوي موضوعها معقد برضو، شغلة ما كنت حاسب حسابها. فكرة منها كنت بتخيل اني بدي ابني جدار خارجي، يعني يكون في بروز لهون على سماكة الخشب ويكون الجدار خارجي. بس بعدين لما فكرت فيها، المطر لما ينزل راح ينزل على الروف ويصير ينزل بانحدار، فإذا كان في خشب هون راح يصير يخبط فيه، وهذا راح يسبب تراكم مي، شو ما كان راح يسبب عفن أو رطوبة أو إلى آخره. الشغلة الثانية، إذا بنيت الجدار داخلي راح يضيق علي الدرج، يعني إذا بدي أبني زي هذا الجدار يكون هون بدون ما أنزل فيه لتحت للدرج راح تضيق هاي شوي. الخيارات عندي كالآتي: يا بدي أبنيه وأضيق الدرج من نفس الخشب هذا اللي هو 2/6، وأنا مستخدم 2/6 لأنه أقوى كهيكل للبيت، وتاني إشي لأنه في معنا سماكة عزل أعلى. الخيار الثاني إني أعمله 2/4 بدال 2/6 وأرشه فوم. مش متأكد. هذه شو بتسوي فوق؟ عم بسوي الهيدر تبع الشباك. طيب بدي اعمل العرض تبع الهيدر تبع الشباك 4.5 فيت. اوكي. بس اللي عم بيصير انه هون عندنا هذا مايل، فالهيدر بده يكون مايل. بده يكون مايل نفس الاشي. بدك تاخذ زاوية الهيدر بس فصلته انه مش مايل. فصلته مش مايل، ما توقعتش او ما خطرت في بالي، مش عارف. Again, like what's going on down there? No, do not suicide. No. Do it. Jump. Jump. He's Get over here. to the chicken. If you can be still. 12 of them is the same size. Yeah. Which is, this is the common size. Yeah, then be 71.5. That's our 6 foot. So Yeah. maybe a 1/4 inch on each side. I'm going about what I'm thinking of is 3.5 by 3.5 by 4.5. Just do your header. Start your header Yeah, right here. here's the header. Start right here Yeah. on this and go down. But bicycle wheel has many spokes. The more spokes it has, the stronger. اجى لعندي تبع الشبابيك بالوقت المناسب. رجعنا تأكدنا من كل قياسات الشبابيك.
كان في شغلات عنده عليها استفسارات. الطابق اللي فوق بده يركب فيه سكاي لايتس، بده يركب فيه على الجهة الشرقية وعلى الجهة الغربية، وبده يركب الشباك الأمامي. قال لي ما تفتح الفتحة تبعت الشباك، فحكالي بده يتأكد لي كأنه في عندهم شبابيك موجودة بتكون مرتجعة بقياسات معينة، بكون زبون ماخدها طلعت قياس غلط ورجعوها، فحكالي ما تفتح الفتحة، خليني أشوف لك هالشباكين اللي عندي، ممكن أعطيك قياس يكون كتير قريب، يعني 90% بتوفر فيه نص السعر. هذا الزلمة كتير محترم، بيشتغل بكتير شغلات وتعاملت معاه كتير مسبقا. بدنا نأجلها، يعني إجا بالوقت الصح. وبما أنه اليوم بآخره، يونان صار له كم من يوم كان مريض، اليوم وضعه أحسن، بدنا ناخده ونطلع مشوار. نشوفكم الأسبوع القادم.